فهي قصيدة دار الكرم للشاعر المتألق الأستاذ عبد الحميد الدوحاني. سهل تحية. عمان يا دار الكرم منبع الطيب، عمان يا دار الكرم منبع الطيب، نرفع لك الرايات قدروا مهابة، غنت لك طيور السعادة تراحيب وردت لك الفرحة دعاء إجابة، دار عطاياها يدين المخاضيب وسلطانها بالعز مفتوح بابه، شعب تعدى كل منقود وعيب كان بينه وبين المعالي قرابة، حنا أهل الصملات وأهل المواجيب، ومنه الفانا يبشر ومرحبا به من عهد قيفر والقلندام ذاريب، ولا جات منا ما بها أي غرابة، من طين تمسندم من طين تمسندم إلي نفها بشعيب، ورجالنا عزو ملاذو ذرابه، يا ربي يا رحمن يا عالم الغيب تحفظ لنا السلطان وتعز نابه، قابوس ربان الحضارة بلا ريب، أنشهد إنك دعوة مستجابة، لا هنت يا جعل الرقى فيك ما يخيب، صعب يوفيك الشعر والكتابة. وشكرا.